السلام عليكم واهلا بكم في قناتكم طبخ سهل ووصفات سريعه ما يسرى. الى اول مره كتزوروا القناه تضغطوا على المربع الاحمر الاشتراك مع تفعيل الجرس. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم وصفه او لا علاج لنزلات البرد والزكام والسعال، ايضا جدا رائعه وكتعطي مفعول. انا دائما كناخذها وكنستعملها. غنبداو بالوصفه للكبار. ان شاء الله غنحتاجوا قطع من الزنجبيل يكون طري موجود في الاسواق وايضا في المحلات الخاصه ببيع التوابل. خديت هنايا كميه قليله فقط، قطع صغيره 4 أو 5 قطع، كيكون بهذا الشكل يعني طري ماشي مطحون. غناخذوه نوضعوه في واحد الكوب، وايضا نضيفوا ليه قطرات من الليمون الحامض. ما نكثروش باش ما يجيش المذاق ديالو حامض كتير، يعني فقط قطرات، لان الزنجبيل ايضا كيعطي المذاق ديال الحموضه. الزنجبيل والحامض، وغنضيفوا عليهم ايضا القليل من العسل الطبيعي الحر. ضروري انه يكون عسل نحل ولا ما تضيفوش، ضروري انه يكون عسل نحل لانه بدوره هو شفاء بوحده، هو شفاء يعني تاخدوه على الريق في الصباح الا كانت فيكم ايضا الكحه صافي. ومن بعد كنضيفوا عليه الماء ساخن جدا يعني كيكون مغلي، كنضيفوه في الكوب ونخليوه، يعني كنغطيه هنا بواحد الطبق او لا شيء وكنخليه لمده ديال 5 دقائق الى ان تندمج العناصر جيدا مع بعضها، ومن بعد تقدموه تشربوه دافئ بطبيعه الحال. والان ان شاء الله نمروا الوصفه الثانيه اللي هي الاطفال والرضع، كذلك 3 أشهر ما فوق، يعني ما نعطيوهاش للرضيع ديال شهرين او لا شهر من الافضل. انا استعملت هنايا ملعقه من زيت الزيتون، وغنضيف لها ملعقه من العسل الحر الطبيعي يعني عسل النحل. غنخلطهم مع بعضهم. الا كان العسل عندكم جامد يعني كنمنعو حيت فيه انواع العسل الطبيعي، الا كان جامد ما عليكم غير تسخنوا هذه الكميه القليله وتعطيو للرضيع او للاطفال ديالكم. تعطوهم ملعقة صغيرة من هاد الخليط بطبيعة الحال في الليل وليس في النهار، في الليل. وأيضا الخليط نتاع الزنجبيل يشرب في الليل من الأفضل لأنه كيسخن الذات ديالنا وما نعرضوهاش للهواء أو البرودة. كيف قلت لكم هاد الوصفة ديال الأطفال إن شاء الله تعطوها لهم ملعقة صغيرة. وأيضا دهنوا لهم، يعني كندهنوا الصدر، فزيت الزيتون دواء طبيعي ورائع جدا وان شاء الله يفيدكم. عليكم غير تسخنوه شويه ودلكوا به الصدر ديال الرضيع ديالكم صافي، وتغطيوه ضروري جيدا. ايضا العمليه تقوموا بها في الليل وليس في النهار باش ما يتعرضوش للهواء البارد. وكنتمنى ان شاء الله شفاء للجميع، ونتمنى انكم تجربوا هذه الوصفتين الكبار والصغار ايضا لانها جدا رائعه وافضل من الادويه وطبيعيه وكتعطي مفعول ديالها. انا مجربتها شخصيا. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش الجيم والاشتراك في القناه باش توصلوا بكل ما هو جديد من الطبخ والوصفات مع يسرى. ومبقى لي غير نقول لكم نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.